السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم بقناة بيولوجي تيفي. اليوم إن شاء الله مع واحد الشرح ديال لو سبيكتروميتري دو ماس أو لو سبيكتر دو ماس. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة باش يوصل لكم كل ما هو جديد، وكاين أيضا امتحانات وتمارين في لو موديل دو تكنيك شيميكو بيولوجي. دونك وكاين بزاف ديال لي زوطخ موديل، ما عليكم الا الاشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. على بركة الله نبداو بلا سبيكتروميتري دو ماس. غادي ان شاء الله نديرو اون بتيت انتروداكسيون على لا سبيكتروميتري دو ماس و لو كونسيبت ديالها، وغادي نشوفو ايضا لو برينسيپ ديونيزاسيون، كيفاش توقع ليونيزاسيون ديال لا موليكول ديالنا، وايضا غادي نشوفو لو سبيكتر دو ماس ونشوفو لي ديفيرون كونستيتيون ديالو ونشوفو لاناليز سبيكترال. دونك اول حاجه لانتروداكسيون. شنو هي لا spectrométrie de masse? La spectrométrie de masse est une technique d'analyse permettant de détecter et d'identifier des molécules par mesure de leur masse. يعني هي تقنية كتمكننا أننا نعرفوا واحد لا موليكول من خلال أننا نديرو لا ميزور ديال لا ماس ديالها، أو لا بعبارة أخرى أنه إلا كانت عندنا واحد لا موليكول ولا لو كومبوزي اللي ما كنعرفوش، دونك لا سبيكتروميتري دو ماس كتمكننا أننا نعرفوا كيف ما قلت لكم أننا نعرفوا لا ماس موليكولير ديال واحد لا موليكول إتيديوم، تماك نقدروا نعرفوا لا فورميل بغيت ديالها. لو كونسيبت، وشنو هو لو كونسيبت ولا لو برينسيپ؟ كيفاش كدار هذا لا سبيكتروميتري دو ماس؟ Il consiste à bombarder un composé par un faisceau d'électrons. Le composé est ionisé et des ions résultants sont séparés selon le rapport masse-surcharge. شنو كتعني هذه؟ كتعني انه كيجي واحد لو فيسو ديليكترون تري انرجيتيك كيفرابي ديك لا موليكول ديالنا، يعني كيهرسها وكتوقع لها، يعني كتبومباردا، يعني كتهرس وكتيونيزا، دونك كتعطينا دي فراغمون. صافي، دونك هذا هو لو كونسيبت. غادي نشوفوه بليس اون ديتاي في ديابوزيتيف الجاي ان شاء الله، لو تروازيام ديابوزيتيف. صافي، وحتى لو رابور ماس اي شارج غادي نشرحها مزيان ان شاء الله. On utilise le spectre de masse bien sûr في بزاف ديال الميادين بحال لا بيولوجي، لا ميديسين et la chimie organique, des domaines scientifiques bien sûr. نمشيو لو troisième diapositive اللي فيه le principe d'ionisation par impact électronique. Donc غادي expliquer bien en détail هذيك اللي قلت لكم على le concept. Donc dans le spectromètre, un faisceau d'électrons très énergétique frappe l'échantillon et se produit alors une ionisation des molécules. Donc شنو كيوقع؟ كتكون عندي l'échantillon ولا لا موليكول ولا le composé à étudier هنا، كيجي واحد لو فيسو ديليكترون اللي غادي يفرابي ديك لا موليكول، كتوقع واحد لو بومباردمون غادي تحلل ديك لا موليكول. شنو تعطينا هاد الان بلس وتعطينا هاد لي زيليكترون. دونك هاد الان بلس هو اللي كيهمنا. شنو كيعني؟ سي ان كاتيون راديكال ابلي ايون موليكولير. دونك هذا كيتسمى ايون موليكولير. il correspond à la masse molaire de composé. دونك كيعطينا فكره او لا هو لي، دونك لا ماس ديالو هي لا ماس مولير ديال لو كومبوزي ديال لا موليكول اللي بغينا نقراوها. دونك هذا هو اللي كيعطينا فكره شحال هذيك لا موليكول، شحال عندها، شحال كيساوي لا ماس مولير ديالها. il se fragmente et produit des cations de masse inférieure. دونك وكيعطيونا دي فراغمون عاوتاني اللي عندهم لا ماس قليله ابلي ايون فراغمون. et des fragments neutres كيعطينا دي فراغمون neutres يعني ne sont pas chargés، ou des ions fragments chargés. par contre كيعطينا عاوتاني دي fragments chargés اللي هما sont triés selon le rapport n sur z et mesurés selon leur abondance relative. غادي نشوفوا هادشي diapositive الجاي. المهم الا عطاكم في لا كيسيون شنو هو لو برينسيپ ديونيزاسيون، خصكم تكونوا عارفين هادشي
وكيفاش كيوقع صافي. هادشي كامل اللي هضرنا عليه غادي نشوفوه ان شاء الله. دونك اون اوردوني، دونك هذا هو لو سبيكتر ياك. اون اوردوني شنو عندنا غادي نديرو لاناليز. عندنا لو بورسونتاج يعني لابوندونس ريلاتيف ديال هاد لي فراغمون، يعني بالعربيه انه هاد لي فراغمون شحال ils sont abondants، شحال يعني انهم كاينين، ولكن بورسونتاج ديال شحال. هنا كيقولنا باغ اكزومبل هاد 29 راهي لي ابوندون في لا موليكول ب 40%، صافي هذا ب 100%. اون ابسيس يعني في الاراتيب ولا مبغيتش عقل، اون ابسيس عندنا لو رابور ام سور زد ولا ام سور او. تقدروا تلقاو شنو كيعني هذا. هنايا كيكونوا بعدا عندنا دي لي فراغمون، ياك هادو دي زيون فراغمون اللي هضرنا عليهم ديجا من بعد لا بومباردمون ديال لا موليكول ولا ديال لو كومبوزي ديالنا. كانوا عندنا دي فراغمون، عندنا دي فراغمون اللي كتشوفوهم بلي ابوندون، كاينين لي موا ابوندون ياك. وهنايا اون ابسيس عندنا لو رابور ام زد. شنو هاد لو رابور ام زد؟ ام هي لا ماس ياك، والزد ولا او هي لا شارج ديال لي زيون ديتيكتي، يعني لا شارج ديالهم. ولكن في لامباكت الكترونيك ولا في التاثير الالكتروني اللي وقع لنا ديجا في لو برينسيپ ديونيزاسيون كي كومبار لامباكت الكترونيك، دونك زد كتساوي واحد في هاد الحال. دونك هاد لو رابور هو نورمالمون ام سور زد، ولكن غتكون غير ام حيت زد كتساوي واحد صافي. ولي اكسبريمي اون دالتا. نشوفو هادشي ان شاء الله مزيان. بور بيان ديتايي هاد لو سبيكتر ديالنا، كيما قلت لكم دوك لي زيون فراغمون راه عندنا واحد دي زيون لي سون كاركتيرستيك على الاخرين. دونك كاين لو بيك دو باز، سي لو بيك le plus intense du spectre, il correspond à l'ion le plus abondant, donc le plus stable. Donc le pic هذا اللي كتشوفوا لابوندونس ديالو 100% هو كيتسمى لو بيك دو باز، هو اللي عنده لابوندونس ولا لانتونسيتي ديالو 100%، وهو لو بلي ستابل صافي. هذا اللي كيكون. وهاد لي نيميرو اللي كتشوفوهم هنايا راه هادو هما لا ماس، لي ماس ديال لا موليكول. باغ اكزومبل هنايا راه عندنا لو كنشدو لا موليكول باغ اكزومبل ديال ليكزان راه هذا 27. باغ اكزومبل الى حسبنا لا ماس موليكولار ديالها نلقاو 86. الى قسمنا في واحد البلاصه باغ اكزومبل الى كيف ما كنديرو بعدا يعطينا دي زيون فراغمون، كل ايون غادي يكون عنده واحد لا ماس بريسي. دونك هنا 27 تقدر تكون باغ اكزومبل هي سي اش شي حاجه صافي. ولي زوطخ لو ريست غادي دير 86 ناقص 27 باش يعطيك لو ريست ديال لا موليكول. دونك كيف ما قلت لكم لو بيك دو باز هو اللي كي لو بلي ابوندون، وكاين لو بيك موليكولار اللي هو هذا لو ديرنيي بيك، هو لو بيك موليكولار ولا كيتسمى لو بيك بارون. il correspond à l'ion de nombre de masse égal à la masse moléculaire de la molécule. دونك هاد 86 ولا لو ديرنيي بيك هو كيساوي لا ماس موليكولار ديال لا موليكول. باغ اكزومبل شي موليكول اللي غادي نديرو لها الدراسه باغ اكزومبل ليكزان، هنا في هذه الحاله لا ماس موليكولار ديالو هو 86. دونك هي هذه، هذا هو لو بيك موليكولار، هو اللي كيعطينا فكره على لو نومبر ولا لا ماس مولير ولا لا ماس موليكولار ديال لو كومبوزي كون نيتيدي. لي بيك فراغمون هما لو ريست ديال هادو، il correspond aux différents زيون فراغمون. دونك هادو هما لي زيون فراغمون الاخرين لو ريست ديال لا موليكول صافي. نمشيو لاناليز سبيكترال، هادي مهمه بزاف هاد لاناليز سبيكترال. دونك الا بغينا نديرو التاويل ديال هاد لو سبيكتر اللي شفنا، l'interprétation ديال هاد لو سبيكتر دو ماس il peut se décomposer en deux étapes. l'étape الاولى هي لا ماس دو ليون موليكولار، وليتاب الزوجه هي لا باريتي دو ليون موليكولار. شنو كيعنيو هادي؟ دونك هاد لو سبيكتر يقدر يعطينا دو زيدي، جوج افكار على لا موليكول اللي كنديروا لها الدراسه صافي. وكاينين دي زوطخ سبيكتر بحال ليير والار ام ان، هادوك كيعطيوك دي زيدي اخرين على لا موليكول. غالبا كنلقاو لو سبيكتر انفراروج كيكون لي مع هاد لو سبيكتر دو ماس باش كنعرفوا لا موليكول اكزاكت اللي كنقراو، حيت كاينين شي مره باغ اكزومبل ليير كيعطيك
ايدي على لي ليزون اللي عندك تماك ولا لي جروب باغ اكزومبل، ولكن ما كافيش، خصك شي حوايج اخرين بوغ باش تقول ديك لا موليكول راه هي اكزاكت باغ اكزومبل. صافي. دونك حتى لهنا كنظن مفهوم. لاناليز سبيكترال شنو كنعنيو بها؟ كيف ما قلت لكم التاويل ديال هاد لو سبيكتر هذا كيعطينا دو زيدي. ليدي الاولى هي لا ماس دو ليون موليكولار ولا باريتي دو ليون موليكولار. شنو كيعني؟ نشرحهم. دونك كيف ما قلنا لا سبيكتروميتري دو ماس بيرمي دو كونيتر لا ماس موليكولار دي سبستانس انكوني ولا دي موليكول انكوني. هادشي اللي هضرنا عليه à partir de pic moléculaire. Donc هذا le pic moléculaire pic بارون هو اللي يعطينا la masse moléculaire ديال واحد la substance inconnue. صافي حتى لهنا مفهوم ياك. ومن بعد ديك لا ماس موليكولار نقدروا نعرفوا لي زيزوتوب ديال ديك لا موليكول، نقدروا نعرفوا لا فورمول بروت. صافي اكسيتيرا. لا باريتي دو ليون موليكولار. الحاجه الثانيه اللي غادي نعرفوها واللي هي مهمه بزاف شنو كتعني؟ كيقول لك ان نيو موليكولار دون ان بيك اي ماس امبير s'il comporte un nombre impair d'éléments trivalents. شنو كيعني هادشي؟ باغ اكزومبل هنايا عندنا لو بيك موليكولار في هاد الحاله هنا 73 ياك. هاد 73 كيعطيك واحد الفكره انه سي ان نومبر امبير. هاد لو نومبر امبير ملي كيكون عندنا ان نومبر امبير يعني هاد لا موليكول il porte un nombre impair d'éléments trivalents اللي بحال لازوت ولا لو فوسفور. باغ اكزومبل هنايا في هاد لا موليكول ملي انا كان عندي ان نومبر امبير في لا ماس موليكولار ديالها يعني راه عندي واحد لو نومبر ديال امبير ديال لي زيليمون تريفالون. باغ اكزومبل يقدر يكون عندنا واحد ديال لازوت ولا 3 ولا 5 يعني ان نومبر امبير نمشيو بلا امبير. باغ اكزومبل في هاد لا موليكول عندنا النومبر امبير ها هو الان هذه ما بيناش مزيان. دونك هذه ان دونك فيها وحده يقدروا نلقاو 3 يقدروا نلقاو 5 سا ديب. باغ كونطخ الا كان عندنا ان نومبر بير في البيك موليكولار عندنا ان نومبر بير يعني لا موليكول ديالنا فيها لا ماس موليكولار ديالها كتساوي ان نومبر بير يعني هنا كيكون عندنا سوا يكون عندنا ان نومبر بير دي زيليمون تريفالون يعني سوا كيكون عندنا زيرو ازوت ولا فوسفور مهم لي زيليمون تريفالون سوا كيكون عندنا جوج سوا كيكون عندنا 4 سوا كيكون عندنا 6 يعني il contient un nombre pair d'éléments trivalents. صافي. دونك هذه هي لانتربريتاسيون ديال الاناليز سبيكترال. نتمنى تكونوا فهمتوا لو سبيكتر و لي ديفيرون زيتاب فيه وان شاء الله يجيكم مزيان ونتمنى تكونوا فهمتوا. وما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وديجا كيف ما قلت لكم راه كاين ان اكزامان ديال التكنيك راني دايرو في لاشين دونك غادي تلقاوه في لافان ديال لا فيديو وبارطاجيو لا فيديو افيك لي كوليك ديالكم وتلقاو ان شاء الله حتى لو سبيكتر ريزونانس ماغنيتيك نيكليير حتى هو غادي تلقاني داير له ليكسبليكاسيون ديالو في 4 فيديو 4 بارتي. نتمنى ان شاء الله ينفعكم هذا الشيء وبالتوفيق.